كاتم ليش ما تقولوا لي اليوم لعبة الاردن وهاي طفكستان ما شو اسمها؟ صديق شديد غير انت حضر لهم ونشجع اخواننا الاعزاء اشقائنا هذا الفريق اللي اسمه طاكستان. والله العظيم اذا يفوز اليوم الفريق طاكستان على الاردن، والله العظيم 10 دقايات الى وجه الله ورئيس طاكستان والموتى ولهله. اخوان تشجيع بقوة. يزيد الحارس اسمه يزيد، من والله ما يزيد.